يعني إذا بدي أنتقل لسمو الأميرة اليوم، إيش تحكي لكل الأردنيين والعرب اللي بتابعونا حول برنامج رعاية، رسالة منك لكل المتابعين، وإن شاء الله يا رب يعني صحتكم بتضل تمام. إحنا زي ما قلنا الوقاية خير من العلاج. شكرا كثير رهف. أول شيء بحب من كل قلبي أشكر جولي إنه على مشاركتها قصتها الشخصية. مو سهل، بتخيل الناس بيفكروا إشي سهل إنه الواحد يشارك ملايين من الناس اللي عم تحضر قصة كتير خاصة لإله وشعور كتير خاص لإله، بس ما بقدر أقول لك قديش بنشكرك إنك شاركتينا قصتك، لأنه أنت بس بمجرد إنك شاركتي هاي القصة شوفي قديش ممكن تنقذي العديد من الناس اللي ممكن هلأ عم بيحضروا هذا البرنامج إن شاء الله. هذا. والإشي الثاني قضية الشعر، يعني كلنا الإناث نفس الشيء بنشعر عن قضية الشعر، قديش الشعر مهم وسر أنوثتنا، بس أثبتي مرة ثانية إنه الشخصية، طريقة التفكير، نفسيتك الحلوة هو الجمال. يعني ما بتخيل في ناس أجمل منك بهذه اللحظة، بحكيها من كل قلبي. بالنسبة لبرنامج الرعاية، يعني مرة تانية عشان كتير وضح جدا يعني من اللي حكته جولي إنه الواحد لما للأسف هو مرض العصر. كتير في ناس زي ما تفضلتي، يعني زي ما بقول أنا مربوطين بقصة الفال وما الفال، بس هذا هو مرض العصر. يعني الواحد لما بيكون عنده وجع راس بياخد بنادول. مرض العصر موجود جاي لكل العالم، يعني الإحصائيات موجودة بال 2020 رح يتضاعف للأسف. فالواحد لازم ياخد هلا الأمور الوقائية تجاه هذا المرض. فزي ما تفضلت ست جولي، الواحد يعني تخيلي لو هي ما كان عندها الاشتراك ببرنامج الرعاية الصحية، كان هي ويلي عم بتفكر بمشاعرها الخاصة، الخوف اللي عم بتمر فيه، الصدمة، ويلي عم بتفكر زي ما تفضلت بأولادها، ويلي عم بتفضل كيف بدها تخبر أهلها. كان بتكون أول شيء هاكل الهم كيف هي بدها تغطي العلاج. يعني قسم كتير كبير من هذا الشيء راح لأنها هي مشتركة باشتراك كتير بسيط، 13 دينار بالسنة لتغطية 10,000 وهلم جرة. يعني ارتاحت من هذا الموضوع وبلشت ترتب أمورها وتهيئ نفسها لمواجهة المعركة ضد مرض السرطان. فأنا أمانة بحب أوصلها لكل المشاهدين إن كان أردنيين أو غير أردنيين، إنه الكل يشترك ببرنامج الرعاية الصحية لتغطية مرض السرطان. زي ما تفضل سيد عماد، لأنه العلاج مش بأي مكان، بأفضل مركز بالشرق الأوسط اللي هو مركز الحسين للسرطان، اللي هو رح يعطي كل فرد أفضل فرصة للعلاج. المبالغ كتير زهيدة، في تغطيات ب10,000 ب15 ب20,000 ب30,000. معدل علاج تكلفة مرض السرطان تقريبا نقدر نقول بين 25,000 زائد أو ناقص، فبقترح 20,000 بيكون ممتاز. كتير إحنا ما عنا أي شراكات مع أي من شركات التأمين المحلية، فضروري جدا الاشتراك معنا مباشرة، لأنه في كتير ناس بيفكروا بمجرد أنه اشتركوا مع الشركات المحلية معناته أنه هو كأنه مؤمن بالمركز. للأسف القوانين، لأنه العامل الربحي لا يتفق مع العامل الغير ربحي، فيفضل أنه تشتركوا مباشرة مع هذا البرنامج، لأنه اللي مشترك مع الشركات الخاصة لازم هو يدفع نقدا أمام مركز الحسين للسرطان. إحنا كيف بنساعده؟ بنخليه ياخد كوبيز، نسخ عن الفواتير، وهو بحصلهم لحاله بوقته الخاص من شركة تأمينه. أهم من ذلك كمان هذا البرنامج مش فقط للمعالجة، هو كمان لاكتشاف يعني للوقاية وتجنب مرض السرطان. إحنا عندنا فحص سريري مجاني لكل مشترك، بحيث إنه بيقدر يتحدث عن التاريخ العائلي له، بنصحوا الشخص إيش بعمره بوقته، إيش لازم الفحوصات اللي لازم يعملها، وكتير في ناس بيقوموا بهاي الفحوصات. فإله مزايا كتير كبيرة، وحتى في خصومات تفوق ثمن الاشتراك. وهلأ صار الاشتراك كتير سهل. أنا بعرف الناس دايما بيكونوا كسلانين وأنا منهم إنه نشترك بالتأمين وهيك شغلات، بس هلأ صار برنامج الرعاية بيقدر الواحد يشترك أونلاين
بقدر في عنا بالمولات بسيتي مول في عنا بوث بقدر الواحد يدفع ويشترك حلو. بنفس اللحظة. في بقدر يستخدم خدمات. في عندك كمان اللي هو اذا حدا مش قادر حتى يوصلنا او مثلا مش قادر يفوت على الويب سايت تبعنا، في برضه يحكي معنا تليفون على رقم البرنامج الرعاية اللي هو 55 44 970. بناخذ منه كل المعلومات، بنعبي له الطلب، احنا بنحضر له البطاقه وكل شيء، بنبعث له حتى خدمه توصيل على منزله او مكان عمله، بحيث انه هو بس عليه يرفع سماعه وبتوصل البطاقه وبدفع قيمه الاشتراك مباشره. فبالتالي احنا بدنا نسهل كل الطرق للناس عشان يقدروا يشتركوا. نعم. طبعا بس تحملني، بس بدي احكي انه كمان موقعنا هو الويب سايت تبعنا هو ccp.khcf.jo. CCP هي اختصار لكانسر كير بروجرام .khcf اللي هو كينج حسين كانسر فاونديشن .jo. فيهم يفوتوا على الويب سايت، في كل معلومات عن البرنامج وكل طرق الاشتراك اونلاين، وبيقدر يعبي الطلب اونلاين ويدفع اونلاين. نعم. طبعا احنا يعني كثير سعداء في رسالتكم الرائعه، ولكن دائما الهوى يعني عدوه هو الوقت. يعني هي كلمه اخيره دكتور فراس، بس ننهي معك في عجاله حول الموضوع اللي بدينا فيه، اللي هو موضوع التدخين، اللي هو السبب رئيسي للأسف للسرطان. يمكن أهم رسالة بحب أوجهها الآن إنه كل مواطن يبدأ بحظر التدخين حتى في منزله. من كل 4 سجاير بدخنها المواطن طفله دخن سيجارة. حظر التدخين في الأماكن العامة أهميته تنبع إنه إحنا بنوقف عملية إنشاء أجيال من المدمنين. هذا هو سبب التركيز. التعرض لساعة واحدة من التدخين السلبي كافي انه يحفز المستقبلات الموجوده في الدماغ. ان شاء الله انه الجميع يبدا وياخذ هذه المبادره ذاتيه ان شاء الله. جولي، كلمه اخيره لك معنا بحلوة يا دنيا. السرطان مش حلو ولا إشي سهل، ولكن لازم تعملوا اللي عليكم، تعيشوا حياه صحيه، تلعبوا رياضه، ما تدخنوا. وبرضه أهم إشي إنه اشتركوا بالبرنامج الرعاية، لأنه عن جد رح يسهل كل شيء عليكم. إن شاء الله ما تنصابوا، بس اشتركوا فيه ويساعدكم، واعتبروه تبرع للمركز وبتساعدوا ناس ثانيين. كمان مرة بدنا نوجه لياسمينة وشريف تحية من حلوة يا دنيا، أولاد جولي. الله يخلي لك إياهم يا رب. ستي دينا، نشكرك ونشكر حضورك وإطلالتك الصباحية، ونشكر جهدك وانتمائك الصادق لمجتمعك، إن كان الأردني أو العربي أو حتى العالمي. نورتونا وشرفتونا أيضا سيد عماد، دكتور فراس، أهلا وسهلا فيكم. وفقط قبل أن نطلع أيضا بفاصل، إحنا بدنا شوية هيك نغير معاكم كمان جو. كلامكم كان رائع وإيجابي. نشكر ريجنس اللي قدمنا الفطور، بدنا نفطر مع سوا، ولكن هي ثانية صلاة من قلبنا الآن قبل ما نطلع الفاصل لكل مريض يعاني ويقاوم هذا المرض، وربنا يبعد عن الجميع وعنكم جميعا. فاصل وإحنا مستمرين.